अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। कारी अमानुल्लाह साहब फाजिल, जामिया अब्दुल्ला इब्न मसूद खान। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها
لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم.